دخل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد، فإذا بأبي أمامة في ناحية المسجد في وقت ليس بوقت صلاة، فرآه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أبا أمامة، ما الذي أتى بك في هذا الوقت الذي ليس بوقت صلاة؟ قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هموم أشغلتني وديون، هموم لزمتني وديون. قال صلى الله عليه وسلم: اسمعوا لهذه الوصفة. قال: يا أبا أمامة، ألا أعلمك كلمات إذا قلتها أذهب الله همك وقضى دينك؟ قال: قلت بلى يا رسول الله. افزع لي. اسمعوا لهذه الوصفة. قال: قل إذا أصبحت وإذا أمسيت: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل، وأعوذ بك من غلبة الدين ومن قهر الرجال. أعيد: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين ومن قهر الرجال. قال أبو أمامة: فقلت هذا الدعاء فأذهب الله همي وقضى ديني. قال أبو أمامة: فقلت هذا الدعاء فأذهب الله همي وقضى ديني.